بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. فإن كان لهن ولد فلكم الربع. فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما الله سبحان الله. فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن. الله الله. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها ما شاء الله. أحسنت كذلك لك. حياك الله سلمك الله. ما شاء الله. سبحان الله. صلاة ما شاء الله.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله سبحان الله. ما شاء الله. أحسنت وأجملت وأكملت ما شاء الله. اللهم زد فزد. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. أحسنت أجملت أكرم. حياك الله. بارك الله. ما شاء الله. نعم نعم. نعم. أو دين غير مضار. وصية من الله والله عليم حليم. ما شاء الله ما شاء الله. سليمان. ما شاء الله. أكبر. أنت اليوم تريد شيخ البيت. الشيخ محمود اليسير. سبحان الله. حبيبي. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. تلك حدود الله. الله أكبر. تلك حدود الله. ما شاء الله. الحمد لله. ولا
جيد احسنت احسنت كذلك الاجر. ما شاء الله. ممتاز يا شيخ. ده مع الإحساس ما شاء الله. خص صوت. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها سبحان الله. وله عذاب مهين واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. الله ما شاء الله ما شاء الله. نعم نعم نعم. فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن بالبيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. جمعية القرى ما شاء الله. احسنت اكرمت اجملت ما شاء الله. نعم نعم احسنت كذلك الاداء ما شاء الله. حياك الله. الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. سبحان الله. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة ما شاء الله. نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن، جمعیت علماء اسلام، جمعیت القرى. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. ما شاء الله ما شاء الله. बेशक बेशक بارك बिल्कुल الله बिल्कुल في تلاوة القرآن. शेख मोहम्मद यासीन सुभान अल्लाह
أحسنت ممتاز اليوم شجعنا ما شاء الله صورت مرورة نعم واللذان يأتيانها منكم فآتوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما. الله ما شاء الله إن الله كان توابا رحيما. الله الله إنما التوبة على الله. سبحان الله إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. ما شاء الله أحسنت أكرمت أجملت ما شاء الله والله أحسنت كذلك لدى ما شاء الله ما شاء الله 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 ليس عليك أحد جمال جلال الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وكان الله عليما حكيما. سبحان الله سبحان الله. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت ما شاء الله أحسنت أكرمت أجملت ما شاء الله والله أحسنت كذلك ما شاء الله. نعم نعم نعم. اللهم زد فزد صلاح سليمان زندباد. شيخ صلاح سليمان الله وللذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما إذا زلزلت الأرض زلزالها. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله
شاء الله ما شاء الله. الله الله الله. اللهم سبحان الله. أحسنت. بارك الله. بس صوت. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله.